مرحبا مرحبا، كيفك؟ تمام الحمد لله. انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media. اقوى حدا على راسي والله، فحابب صورك اذا ما في اي مشكلة. بعد ال make up اذا شيء. لا مستعجلة اليوم. طيب sorry اذا حاخرك. لا خلص بلا ما بقدر اقول انا حلوة كيف ما كنت. طيب يعني شو صور ولا لا؟ بلا بلا مش فاهمين والله عليكي. طب قربي وقفي من هون هالميله. لا والله حلوة بلا make up هيك احلى. يلا طلعي لعندي. okay هاي اول صوره، هيدا اسرع فيديو بحياتي. wow ايه حلو. طيب بدي اعمل لك صور عفوية غيرها. كل شيء ببلاش كتر منه. قربي وقفي هون على النص. okay بدي منك تيجي لعندي وما تطلع على الكاميرا ابدا. واحد، لحظة لحظة. طيب يلا يلا، واحد اثنين ثلاثة. طيب هيك بنكون خلصنا عشان انت مستعجلة. ما بدهم.